L'équipe، السلام عليكم. قال لك المروك وضعت شروط باش ترجع العلاقات الجزائرية المروكيه. قال لك وضعت شروط اخويا، كما يقولوا المراركه، قال لك يعطيونا حقنا في خرج بيلات ويعوضونا كشغل على الغاز اللي قطعوه علينا، وكشغل يعطيونا البوليزاريو وكما نقولوا المطلوبين، وانهاء كما نقولوا حنا الاحتلال، واحد الامور تعجيزية. حبيت نقول المراركه برك، احنا كي شفناكم جبتوا الكيان الصهيوني بديتوا تهجموا علينا، فهمتوني كيف، تسبوا فينا، التم قطعنا عليكم العلاقات، فهمت كيف. حنا normalement انتم اللي تحاولونا باش نرجعوا العلاقات، لانه الجزائر مش مستفيدة حتى شيء من عندكم، فهمتوا. المراركه كنتوا تدوا في الغاز ببلاش، كنتوا عايشين bien، الخدامة تاعكم يجوا يخدموا في الجزائر، تبادل شوية تجارة، الاجواء محلولة ما بيناتنا. رحتوا انتم جبتوا الكيان الصهيوني، حرشوكم تاع الامارات، فهمتيني، وحرشوكم تاع فرنسا، وتجيبوا في شغل في التوقيعات الوهمية من عند بعض البلدان المجهريه اللي ما نجم دير حتى شيء، فهمتيني. تروحوا نهار كامل تطلبوا في l'Europe، في عند دول الخليج، تطلبوا في توقيعات باش يستعرفوكم بالصحراء. الصحراء راهي في شغل في مجلس الامن في الامم المتحدة. الامم المتحدة دارت قرار، حابين ترجعوا الصحراء تاعكم نديروا استفتاء، حبوا ينضموا ليكم مرحبا، ما حبوش ينضموا ليكم كيف كيف مرحبا، خاطر في يد الجزائر، فهمتوا. انتم عندكم، احنا عندنا معاكم شغل مشكل من بكري خلاص، فهمتيني، من بكري خلاص كنتوا تدخلوا لينا في الحروب تغدروا فينا، فهمتيني، وحنا لحد الان محافظين على حسن الجيرة، فهمتيني. لو كنتوا على حدود مع دولة واحدة اخرى راه هو ملي بلطتكم. L'équipe ولي message لولاد بلادي خاوتي، عندي حظر كما نقولوا تاع مشاهدات، كما تعرفوا تيك توك تحط حاجة كما نقولوا حساسة يسينياليك، signal الاول signal الثاني يا خاوتي يقيد لك المحتوى. انا المشاهدات تاعي ما بقاتش تطلع، parce que كنت نجي في مشاهده bien و jamais حكيت على المراركه، بكري كنت نحكي على المراركه. خاوتي ما تنساوش abonner و j'aime و partage. L'équipe، السلام عليكم. قال لك المروك وضعت شروط باش ترجع العلاقات الجزائرية المروكيه. قال لك وضعت شروط اخويا، كما يقولوا المراركه، قال لك يعطيونا حقنا في خرج بيلات ويعوضونا كشغل على الغاز اللي قطعوه علينا، وكشغل يعطيونا البوليزاريو وكما نقولوا المطلوبين، وانهاء كما نقولوا حنا الاحتلال، واحد الامور تعجيزية. حبيت نقول المراركه برك، احنا كي شفناكم جبتوا الكيان الصهيوني بديتوا تهجموا علينا، فهمتوني كيف، تسبوا فينا، التم قطعنا عليكم العلاقات، فهمتوا كيف. حنا normalement انتم اللي تحاولونا باش نرجعوا العلاقات، لانه الجزائر مش مستفيدة حتى شيء من عندكم، فهمتوا. المراركه كنتوا تدوا في الغاز ببلاش، كنتوا عايشين bien، الخدامة تاعكم يجوا يخدموا في الجزائر، تبادل شوية تجارة، الاجواء محلولة ما بيناتنا. ورحتوا انتم جبتوا الكيان الصهيوني، حرشوكم تاع الامارات، فهمتيني، وحرشوكم تاع فرنسا، وتجيبوا في شغل في التوقيعات الوهمية.